التدريب الثاني الأول. اقرأ. المدرس: السلام. باكستاني. باسم. أندونيسي. سهلا. سين ناقص سين كامل. الثاني: اكتب الحرف الناقص. سهلا. السلام. المدرس. التدريب الثالث الأول. أعد. باكستان. باسم. عدنان. اثنان. السلام. الأولاد. همزة أي ألف. الثاني: أعد. دار. درع. ساب. سبا. داس. دس. الثالث: اكتب الحرف الناقص. باسم. ألف. باسم. السلام. باكستان. التدريب الرابع. ضع علامة صحيحة أمام الكلمة التي فيها الحرف با وسين. نعم. السلام. عبد الله. المغرب. أندونيسي. عدنان. عبد العزيز. كويت. باسم. سين. المغرب. باكستاني. عبد الله. سهلا. سهلا. المدرس. ثلاثة. تدريبات الكتابة. الدرس السابع. الدروس 19. 20. 21. التدريب الأول. ضع خطا تحت كل كلمة مماثلة. السلام. هذا. هذا. التدريب الثاني. اكتب الحرف الناقص. همزة. با وباء. سين وسين. هذه حروف الناقصة في هذه الألفاظ. باسم. باسم. سهلا.
عبد الله عبد الله السلام المغرب المغرب مدرس التدريب الثالث أكمل بوضع الحرف المناسب باكستان باكستان مدرس لبنان لبنان أستاذ. التدريب الرابع اكتب رقم الكلمة المناسبة في الفراغ. عبد الله تلميذ. باسم تلميذ أندونيسي. ثالث. نعم. التدريب الخامس صل بين عبارات المجموعة همزة وما يناسبها من عبارات المجموعة باء. همزة. الأول الأستاذ باكستاني. الثاني باسم تلميذ أندونيسي. الثالث أهلا أحمد أهلا وسهلا حسن. الرابع السلام عليكم وعليكم السلام. نعم. عندنا درس جديد، الدرس 22. تلميذ جديد. الوحدة 8. الحوار سراج أنا تلميذ جديد اسمي سراج. سميرة أهلا سراج اسمي سميرة. سراج أهلا سميرة. سميرة هل أنت نيجيري؟ سراج نعم أنا نيجيري. سراج وهل أنت نيجيرية؟ سميرة لا. سراج ما جنسيتك؟ سميرة أنا غانية.